الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وخير الأمور عواتمها، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ينبت جميع طلاب الحديث للصف النهائي. حدثنا فضيلة الشيخ حبيب الله المنذري قال حدثنا الشيخ الشريف الحسن الديوبندي قال حدثنا فضيلة الشيخ العلامة محمد إبراهيم البلياني قال حدثنا الشيخ حبيب محمد الحسن الديوبندي قال حدثنا الشيخ شيخ الهند محمود الحسن الديوبندي قال حدثنا حجة الإسلام مولانا محمد قاسم الناظري قال حدثنا الشاعر عبد الغني المجددي قال حدثنا الشاعر محمد إسحاق الدجلبي قال حدثنا الشاعر عبد العزيز المحدث الدجلبي قال حدثنا الشاعر الله عبد الرحيم المحدث الدجلبي قال حدثنا أبو طاهر على أبيه الشيخ محمد إبراهيم الكردي قال حدثنا الشيخ سلطان بن محمد بن سلامة بن إسماعيل المساحي قال حدثنا أحمد بن خليل بن إبراهيم بن ناصر الدين المقلب بشهادة الدين السوقي قال حدثنا نجم الدين محمد بن علي الغيثي قال حدثنا شيخ الإسلام زين الدين زكريا بن محمد الأنصاري قال حدثنا الشيخ شهاب الدين محمد بن علي بن حجر العسقلاني قال حدثنا محمد بن إبراهيم بن عبد الله أبو عبد الله صلاح الدين أبو عمر المقدسي قال حدثنا علي بن محمد بن عبد الواحد الشهيد الفخر بن البخاري قال حدثنا رضي الدين أبو الحسن المؤيد بن محمد بن علي بن حسن بن محمد الكوسي ثم النيسابوري قال حدثنا فقيه الحرم أبو عبد الله محمد بن فضل بن أحمد القرامي قال حدثنا الإمام أبو الحسن عبد الغافر بن محمد بن عبد الغافر بن أحمد الفارسي قال حدثنا أبو أحمد محمد بن عيسى بن محمد الجلدي النيسابوري قال حدثنا أبو إسحاق إبراهيم بن محمد بن سفيان الفقيه النيسابوري قال حدثنا أبو الحسين مسلم بن الحجاج القشيري النيسابوري صاحب الكتاب رحمه الله تعالى. اللهم انفعنا وارفعنا بعلومهم وعلومكم أجمعين آمين يا رب العالمين. أنه قال حدثنا هناد بن السري قال حدثنا أبو الأحوص عن أبي إسحاق عن عمرو بن ميمون عن عبد الله رضي الله تعالى عنه وعنه أنه قال لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم: أما ترضون أن تكونوا ربع أهل الجنة؟ قال فكبرنا. ثم قال: أما ترضون أن تكونوا ثلث أهل الجنة؟ قال فكبرنا. ثم قال: إني لأرجو أن تكون شطر أهل الجنة، وسأخبركم عن ذلك. ما المسلمون في الكفار إلا كشعرة بيضاء في ثور أسود، أو كشعرة سوداء في ثور أبيض. وبه قال حدثنا محمد بن المثنى ومحمد بن بشار واللفظ لابن المثنى قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن أبي إسحاق عن عمرو بن ميمون عن عبد الله رضي الله تعالى عنه أنه قال: كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في خطبة نحو من 40 رجلا، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أترضون أن تكونوا ربع أهل الجنة؟ قال: قلنا نعم. فقال: أترضون أن تكونوا ثلث أهل الجنة؟ فقلنا نعم. فقال: والذي نفس محمد بيده إني لأرجو أن تكونوا نصف أهل الجنة، وذاك أن الجنة لا يدخلها إلا نفس مسلمة، وما أنتم في أهل الشرك إلا كالشعرة البيضاء في جلد الثور الأسود، أو كالشعرة السوداء في جلد الثور الأحمر. وبه قال حدثنا محمد بن عبد الله بن نمير قال حدثنا أبي قال حدثنا مالك بن غدوان عن أبي إسحاق عن عمرو بن ميمون عن عبد الله رضي الله تعالى عنه أنه قال: خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم فأسند ظهره إلى قبة يتم، فقال: ألا لا يدخل الجنة إلا نفس مسلمة. اللهم هل بلغت؟ اللهم اشهد. أتحبون أن تكونوا ربع أهل الجنة؟ فقلنا: نعم يا رسول الله. فقال: أتحبون أن تكونوا ثلث أهل الجنة؟ قالوا: نعم يا رسول الله. قال: إني لأرجو أن تكونوا شطر أهل الجنة. ما أنتم في سباكم من الأمم إلا كالشعرة السوداء في الثور الأبيض أو كالشعرة البيضاء في الثور الأسود. وبه قال حدثنا عبان بن أبي شيبة العبسي قال حدثنا